الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد
قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد
أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر البدر بسم الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا إله إلا الله والله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله أكبر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى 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 ونعم النصير الله أكبر سورة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله أكبر بالشريف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم الله بسم الله الرحمن الرحيم سهل إلي علينا كل الصعب بحرمة سيد الأبرار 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 سهل إلي
علينا كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل إلينا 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 كل صعب بحرمة سيد الأبرار. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي بحرمة الله الدخانة سيد عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه. إلهي بحرمة الدخانة سيد عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. إلهي بحرمة الدخانة سيد عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه. إلهي بحرمة الدخانة سيد عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه. إلهي بحرمة الدخانة سيد عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه. إلهي بحرمة الدخانة سيد عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه. إلهي بحرمة الدخانة سيد عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه. إلهي بحرمة الدخانة سيد عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى. আলহামদুলিল্লাহ, আমাদের যিনি এই বাগান সাজিয়েছেন জনাব শাহ সুফি জনায়েত মদ্দুজিল্লুল আলী, ওনার সুযোগ্য আব্বাজান, আমাদের প্রত্যেকের শ্রদ্ধেয় এবং স্নেহভাজন জনাব মুর্তজা সাহেব যে সুন্দরভাবে এই যে ধনী এবং গরিবের একই অবস্থাতে যে একই কথা বলে যে এইটা হলো এই রমজান মাস, আর আরেকটা হলো আমরা কারো সাথে হিংসা করে কিছু নাই, মল্লাহুল মৌলা ফালাহুল কুল। আল্লাহ রাব্বুল আলামিন আমাদের জনাব মদ্দুজিল্লুল আলীর উপর সন্তুষ্ট হয়েছেন, এই জন্য আপনার বাগদাদ শরীফ বলেন, আজমির শরীফ বলেন, খাদেমরা পর্যন্ত ওনার জন্য কি এক নজর দেখার জন্য সেই জন্য তারা ছুটে আসে। সেটা কে করেছেন? আল্লাহ। গৌসে পাকের নজর পড়েছে, এই জন্য এই দরবারটা কি হয়ে গেছে? দরবারে জিলানি হয়ে গেছে। তাই আলহামদুলিল্লাহ, আজকে বদর দিবস, ইসলামের প্রথম যুদ্ধ হলো বদরের যুদ্ধ। সেই দিনে আমরা আজকে খতমে কোরআন মজিদ আল ফুরকান হামিদ, খতম শরীফ আদায় করলাম, দরুদ নূরিয়া শরীফ আদায় করলাম, গৌসিয়া শরীফ আদায় করলাম, সাজারা শরীফ হয়েছে। এখন হলো মিলাদ এবং মুনাজাতের পালা। এই সুন্দর মুহূর্তের মধ্যে মিলাদ এবং কিছু সামান্য আলোকপাত করবেন যিনি আমাদের মেহমানে আলা হযরত আল্লাহ জনাব মাওলানা আহমদ হোসেন জেহাদি হুজুর মদ্দুজিল্লুল আলী। আমি হুজুরকে মিলাদ পাক এবং কিছু আলোক পাক মুনাজাত করার জন্য অনুরোধ করতেছি। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহ।